تفضل يا شيخ. وإن تكلم في بعض من خرجا له فلا يلتفت إليه. طبعا هذا الكلام ليس على إطلاقه، إن هناك من خرج له والتفت إليه، ولذلك احنا لما هنجيب الاقتراح نفسه اللي هم ابن السيوطي نسب إليه، هنجد إن السيوطي خنصر حاجات من اللي قالها ابن دقيق العيد، فذكر أصل القضية وترك القيود اللي احنا بننبه عليها دي. وده اللي يخليك تعرف عمليا انه ليس هناك كتاب يغني عن كتاب. يعني مراجعة كتاب ناقل من كتاب، ضرورة مراجعة الأصل إذا توفر لك أمكن ويدفع عنك الاشتباهات، وربما يكون لديك استشكال على المختصر يدفع لو أنك قرأت الأصل. ولذلك بعد ما هنوصل إلى آخر كلام ابن دقيق العيد هنخلي الشيخ يقرأ من الاقتراح نفسه حتى تلاحظوا الزيادات اللي هي ذكرت فيه ولم يذكرها الإمام السيوطي. تفضل يا شيخ. أو تخريج من اشترط الصحة له، أو من خرج على كتب الشيخين. يبقى ده أدي دول نوعين تاني. قلنا بقى من خرج من الشيخين، أدي دول قسم، ودول الفائدة في اعتبار تخريجهم. طبعا هو قال هنا مخرج له تخريج أحد الشيخين، أما ترجع من دقيق العيد تلاقيه تخريج أحد الشيخين محتجين به. طب ما محتجين دي مهمة، أنت حذفتها ليه يا مولانا؟ قال أنا عارف مدام قلت الاقتراح طبعا على طلبة العلم أيامه هيرجعوا هم للاقتراح طبيعي. طب حط الكلمة، أنت إذا كنت هتعاملنا على كده معناته ما كناش جبنا كتابك ده بقى. قال والله يا هو بقى اللي حصل يعني ايه، لكن ابن دقيق العيد اهو الكتاب يقول كده عبارته: احد الشيخين له محتجين، مش مطلقا. وانتم ترون ان هذا شرط يعني مهم جدا، ومع ذلك ليس في الكتاب اللي معانا. وبالتالي اللي هيمسك السيوط ويقول ده كتاب متحقق كويس انا مش هقرا غيره هيفضل متقرطص. ليه؟ لانه هو العباره فيه مش محرره، رايح منها شرط اساسي كبير. اتفضل يا مولانا. اهو ادي النص اهو، بس هو ما يخلص الشيخ هيقراه عشان ايه يظهر لكم الفرق بين الاصل وبين أو تخريج من اشترط الصحة له. أيوة، تخريج من اشترط الصحة. في فرق يا إخوان بين اشترط الصحة وبين التزم الصحة. فاللي اشترط الصحة إحنا نعامله بالشرط، وإذا وجدنا شرطه انخرم في بعض الأحاديث اللي أخرجها، إما لأنه هو نفسه داخل الكتاب يقول لا أنا الحديث ده خارج من شرطي ما تحاسبونيش عليه. طب أنت حطيته ليه؟ قال لأن أحاديث الباب حتى تكتمل الحكم محتاج ده. وده اللي يأيد حكايته حد يقول لك لا أنا ما أحطش الأحاديث الضعيفة، لأن الأحاديث الضعيفة لا يحتج بها. بقى الكتب كلها مبنية في الأحكام الأساسية على الأحاديث الصحيحة أو الحسن، لكن الأحكام الجزئية واحد كان بيسبح كده، واحد كان بيعمل كده، واحد يكبب لك كده، كل دي صفات في صفة واحدة. أما يجيب هو حديث أن الهيئة دي ثبتت ويكون ضعيف مش مؤثر في الصلاة، لكن محتج بيه ولا مش محتج بيه؟ يقول لك لا الأحاديث الضعيفة ما يحتجش. طب هذه الناس دي بني عليها الكتب اهي قبل أنت نفسك ما تتولد. يقول لك لا فلان الفلاني قال كذا. طب ما هو صاحب الكتاب اهو، صاحب الكتاب نفسه ابن خزيمة اهو يقول لك أنا استثنيت هذا الحديث من شرط.
طب حطيته ليه؟ يقول عشان تكمل القضية، عشان أبين إن المسألة مختلف فيها. يقول له لا خلي بالك ده واحد هيجي بعد 600 سنة يطلعك أنت. يقول يبقى يروح قبري بقى يطلعني، وأنا هناك أدخله في حساب عسير لا يخرج منه.